السلام عليكم يا أبطال الثانوية العامة. دلوقتي خلاص النتيجة ظهرت، والسؤال اللي بيشغل كل طالب: أدخل كلية إيه؟ الموضوع ده بيلخبط ناس كتير، لكن النهاردة هقولك على خطوات سهلة تختار بيها الكلية المناسبة ليك، مش بس بالمجموع لكن كمان بالمستقبل اللي انت عايزه. أول خطوة: أعرف نفسك، يعني شوف انت بتحب ايه فعلا. بتحب علوم، بتحب طب وهندسة، بتحب علوم طب وهندسة، ولا بتحب اقتصاد وإدارة، ولا ميولك الفنية أكتر؟ لأن الكلية مش مجرد اسم، الكلية هي المجال اللي هتعيش فيه السنين. تاني خطوة: شوف احتياجات السوق العمل، يعني مش كل كلية لها فرص شغل متساوية. في تخصصات طلبها كبير جدا، وفي تخصصات فرصها قليلة. بص على المستقبل، مش بس على اللقب. تالت خطوة: اسأل الناس اللي سبقوك. خليك ذكي واسأل طلاب في كلية نفسها أو خريجين، عشان تاخد فكرة حقيقية مش مجرد دعاية. رابع حاجة: متوقفش عند كلمة كلية القمة. في ناس دخلوا كليات عادية لكن اشتغلوا ونجحوا أكتر من اللي في كلية القمة، لأنهم اختاروا الحاجة اللي بيحبوها. وحط كلمة بيحبوها 100 خط. النقطة الأخيرة: شوف البدائل، يعني لو مجموعك أقل من حلمك مش نهاية العالم. في معاهد كويسة جدا، أقسام مميزة، كليات قريبة من حلمك، أو حتى منح وفرصة خاصة. الخلاصة يعني ركز على نفسك، اختار على أساس شغفك وقدراتك، مش بس على أساس مجموعك. لو محتار، أنا سايب لك في الوصف روابط مهمة عن التنسيق ومحدود الدنيا، وشاركنا في تعليقات تدخل كلية ايه وليه، واعمل لايك للفيديو واشترك في القناة، علشان الفيديو اللي جاي هيتكلم على أخطاء الطلاب بعد نتيجة الثانوية العامة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.